مرحبا بكم متابعينا الكرام في هذا العرض الإخباري. أمطار رعدية هذا اليوم بالمغرب، والآن إلى التفاصيل. من المتوقع أن تعرف اليوم الأحد المملكة تغيرا كبيرا في الحالة الجوية بعد صيف ساخن ودرجة حرارة مرتفعة. في هذا الصدد بشرت المديرية العامة للأرصاد الجوية في توقعاتها أن تعرف عددا من مناطق المغرب تساقطات مطرية مهمة. وكشفت المديرية أنه من المنتظر نزول قطرات أو زخات مطرية رعدية مصحوبة ببرد محليا بالأطلسين الكبير والمتوسط والمناطق الغربية المجاورة وبالمنطقة الشرقية، وكذلك بالجنوب الشرقي وبالريف. المديرية كشفت أيضا أن هذه التساقطات المطرية من المحتمل أن تصل أيضا إلى كل من السيس وإلى الواجهة المتوسطية وكذا إلى هضاب الفوسفات وولماس، وستتشكل كتل ضبابية مسحوبة بأمطار جد خفيفة فوق كل من الواجهة المتوسطية والسهول الأطلسية والشمال الغربي للأقاليم الجنوبية، مع تناثر حبات من الغبار بالمناطق الجنوبية وبالمنطقة الشرقية وبالجنوب الشرقي.